سيدي ولد آدم خير الأنام उस पे लाखों दुरूद उस पे लाखों सलाम نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فقد غوى نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه يا أيها الناس إن لكم معالم فانتهوا إلى معالمكم وإن لكم نهاية فانتهوا إلى نهايتكم فإن العبد المؤمن بين مخافتين بين أجل قد مضى لا يدري ما الله صانع به وبين أجل قد بقيه لا يدري ما الله قاض به فليتزود العبد من نفسه لنفسه ومن حياته لموته ومن شبابه لكبره ومن دنياه لآخرته فوالذي نفسي بيده ما بعد الموت من مستعتب ولا بعد الدنيا دار إلا الجنة أو النار أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم الحمد لله نحمده ونستعينه الحمد لله نحمده ونصلي على الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونصلي على رسوله وحبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين يا أيها المؤمنون خذل الله أعداءكم اعملوا الأعمال الصالحة واتقوا عن جميع المعاصي والذنوب وأجمعوا خير الزاد التقوى للعقبى فإن زادكم قليل قليل وسبيلكم طويل طويل فتوبوا إلى الله التواب واستغفروا إنه عليم بصواب وذكروه بكرة وأصيلا إن ذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأعظم وأكبر السلام عليكم سيدي ولد آدم خير الأنام